يا ابن ريفه قريت من الكتاب المحرف، وانت رجال في المقاف حسن التصرف. أشهد أنك وقفت الموقف اللي يشرف، والصح الحديث المصدق من صحيح البخاري. أسعد الله مساكم يا رجال البقوم. أسعد الله مساكم يا رجال البقوم. واثني العلم للحفلة ومن جالها. واثني العلم للحفلة ومن جالها. قبل تكمل صلاة الوتر عد النجوم، نجمة الصبح باقيت على حالها. انقرينا جليل الملك عينه، ترانا وانكتبنا وصل مكتوبنا والزملانا. نحمد والله على الطلع طوال ندانا، أقيد المصدق في صحيح البخاري. جابك الله على جنب الطريق العموم. جابك الله على جنب الطريق العموم. عند قوم يهز القوم خياله. المهم اقدر اوقف واسد اللزوم، اكثر الناس فلا الله ولا فلا. أمس يا خي يوم انك جمعت الفوارس، من هو اللي شرد واللي بقي في المتارس. قالوا انك لقيت الباب من دون حارس، والحديث المصدق في صحيح البخاري. أنت ما انت من الخير الكثير محروم. سمى وقلط على الدله وفنجالها. وقلط على الدله وفنجالها. فيه تسليم راس وفيه حبة خشوم. ليش من بين خلق الله تسبب طواري عندك، وانت لا ناشتك ما تحتزم بالسواري. يمكن منك عن الموضوع ما انته بداري. الحديث المصدق جعل من طاح من بين العرب ما يقوم. قالها يا طويل العمر من قالها. بين زرع الثمر وبين زرع اللغوم، وش بقيت للحرمة ورجالها. واحد جاته الفرصة ليا حد بابه، قبل كلمتك له ما كان يملا ثيابه. لكنها الحين اللي ورعد يا سحابه، والحديث المصدق في صحيح العوافي. اللي تروها للعرب ما تدوم. مير ذرع وكيلها بمكيالها، وش يحملك هم من كبار الهموم، نقطة الشر فال الله ولا فالها. اشتبه الاسامي واختلاف الديانة، تجبر اللي بلا مقاف يبطي مكانه. اثر بعض العرب ما عنده الا لسانه، والحديث المصدق ندري ان الزمان يجيب برد وسموم. مرنا عباد الله في منزله، في ضحى العيد ومحرم علينا نصوم، وانت تعرف سهول الارض وجبالها. عشت معهم سنة وشهور وأيام عدة، تعرف النشمي اللي يحتمل المكدة، فيه واحد يعد وواحد لا تعده، والحديث المصدق في صحيح. اعرف الرقم الأصلي باختلاف الرقم. الشريحة تبي تبقى على حالها، الشريحة تبي تبقى على حالها. بعد رحتم وكملتوا طواف القدوم، ربنا يجزي الأجواد بأعمالها. ما تضايق على الناس الدروب الوسيعة، يا ابيض الوجه ذا مطاعكم السوق طيع. قل غير جبال ولا تغير طبيعة، الحديث المصدق في صحيح. أدري أن الصقور صقور والبوم بوم، بينها فرق باسمها وبأشكالها.